أزول مرحبا يسوان يا سيمان والناس الفرحة ذم دو غير غارونار كوزيت كحصرا مكتي كنت دان لي فارا كان سي فارا وتخدم على لي فيديو اساكي غير دار كوزيت سوجد وندير حاجة زيدن اساكي بوغ وندير لا روسيت البريوش البريوش كي ليكيد ما غادي ايكونوميك يعني سهي ميم في كاع بدا ناس بو كان كاكي والسنتانا مي حسبو غادي تسبوت ذي دقيقة نعاون البريوش كي ليكيد ويث لاباتينس اشحال خفيفة. سلام، احلى سلام، احلى تحية لاحلى احباء. اليوم كولا ولات للكوزينه وجبت لكم وصفه تاع البريوش رائعة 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 خفيفة كي القطن، وتجي هذه الوصفة ولا هذا البريوش تجي سائل وسهل التحضير وسريع التحضير وبمقادير اقتصادية وموجودة في كل بيت. اي واحدة في من بناتنا مبتدئة تقدر تديرها برمشه تاعي. نسمحولي la recette بوساكي économique هي ماضي يعني داينا كوني صفارحين اطاس اطاس هي ناي تفقدين quantité مقرث هي نا تخدم على ضربه كي وتنسنيوا توجد البريوش اشكي. ذاكي غادي la recette تاعي حواجه سين الكيسان القهوة نسكر وين نحمية راه الزط ديالي يون سنقصت السكر وكذا نحمية راه الزط انو سنة ملايين تملايين غادي تمقرث انو تاخ القهوة الملح ومن بعد mélanger تيملايين ني هاكو السكر ني bien هاكو الملح ني سيسينا ثانو مس النفس الكاس الزيت الكاس كي تلفات 220 مليلتر ولكن الكازوز كون نستخدم نعاون كني مشهور ام وليد voilà اتميلونجي كلش سيسينا اتانوم سانوم la vanille la vanille وكنا استفكل فينا نغ ريحه يهان الكاطو نغ نغ البريوش نا وين يبغى نقول ال citron هذه ال citron كل يوم غادي يخدم ايا يفان فلاس سيسينا ميه mélanger bien les ingrédients نون اتطفى مسترم سميت الكيسان ويفكي toujours سيون الكاسات كثيم ذاكي ديال la recette تاكي يون الكاس كان يدور داكي يون القيس صافي اترم سين الكيسان ويفكي حتى mélanger bien سيسينا اترنو مي ربعة الكيسان الفارينة دابا ندير سنيوانين ال four سوا سوا les ingrédients كاع اذا ندفكا سيسينا غاد قسم داكي ربعة الكيسان الفارينة اتترام يون يون مي تخيض مشط ترمشط سيسينا غاسدانوم ثغنجيت ظنف غس نتمثوت وتميلونجيم كلش كمية la vidéo وتويم امكي كاع غاتي la texture سميت البريوشينو. حبيباتي هنايا البريوش هذا يجي سائل donc نسحقو زوج بيضات مع زوج كيسان تاع القهوة سكر اللي ما يحبش الحلاوة يدير واحد زيدوا له نص كاس زيت مع مغرفه تاع القهوة ملح خلطوا كامل هذوك خلطوا قبل البيض مع السكر مع الملح زيدوا نص كاس واسمو الزيت ومن بعد خلطوا مليح لازم يتجانسوا هذوك المكونات ومن بعد زيدوا فانيليا او اي نكهة تحبوها بعد زيدوا كاس زوج كيسان حليب يكونوا دافيين باش هكذا يخدم لكم بسرعة ما لازمش الحليب يكون بارد. وبعد ديروا الفارينه نسحقوا 4 كيسان بصح نكيلو بنفس الكيل نفس الكاس خاطرش هنايا اللون اللي مختلف برك donc الكيله نفسها. نخلطو مليح ونزيدو كي نبداو نزيدو الفرينة نزيدو ملعقة ونصف خميره خميره الخبز نخلطو مليح. تبعوني وتشوفوا كيفاش تكون العجينة لازم تكون خط ولا درك تشوفوا كيفاش تكون la texture تاعها ولا القوام تاعها. وهذا هو لازم هنايا في هذه المرحلة لازم تخلطوا مليح. انا نحب نخلط بهذه الملعقه العجيبة انا نسميها ملعقة عجيبة ما نقدرش تخطيني خاطرش نحبها كانت عندي من زمان donc والفتها. donc نتوما تقدروا تخلطوا بال fouet. هاي لك العجينة كيفاش لازم تكون القوام تاعها لازم تخلطوا مليح حتى يتجانسوا كامل المكونات. الثاني هي la texture سميس la pâte نعم كي كاع خاتينا اتيا سمح ليا donc هي قد تخلط مليح وتروح كي كاع خفيفة ناخد les mesures كاع ال plat ني لل four وين ديت دون ديال ال four ني normal مشطوحني ماشي زعما الفورات ني مقرحانين ايوا كاين كان انا مسفهمتنا مش تتفارا كنيها. وبعد ذاك نطف les pépites اين شوكولا استنارو كارثاخي وكنا ديفاسي في الفنا غيهان ارذاخي تزمر مثلا كاوكاو وين تسام ارثاس ارذاخي من كيني الصونيد كنا كولا الصونيد ديال مخي وري غاس les pépites اين شوكولا او ديني اش كيف البريش بواستاكي وصراتي ثارا وسيدتي والله العظيم بنة عالمية اش كيف ميح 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 كنقرا كوني صحابيني دوالا. ابا اذا قعدت تطفى من ال plat رحنا ال four هنا البلاني البلاني ال four ثنين normal اتخدم مكس la margarine كنا ونتنتظر انا يتكس un bon goût la margarine ني البريوش هاكيا سيسينا غتستخدم شوية la farine كنا يتيساقا يتكسم facilement ومن بعد سيسينا تسميرم liquide نينا la pâte نينا غير داخل ال plat اما كاكي غير تويم. حبيباتي هنايا كي نكملو نخلطو نديرو حبيبات الشوكولا ولا اي حاجة تحبوها كاوكاو ماشي مرحي مكسر اي حاجة تحبوها ديروها داخل حسب الذوق كيما تحبوا نتوما. انا ديما نقولكم ديروا لابسه لراحتكم ديروا اي حاجة المهم في العجينة كي تخرج لكم العجينة والله العظيم اي لمسه تضيفوها تخرج شابه. donc بالك كي تديروا نتوما حاجة خلاف يجي شباب على واش خدمت انايا. انا نمد لكم la base وانتوما ابدعوا كيما يقولوا ابدعوا. هنايا حكمت ال plat تاع ال four درت له شوية مارغرين شوية فرينه ومن بعد فرغت الخليط وبدا نفرق فيه هكذا في السنيوه. donc الفرقة هكا كذي السنيوه بعد باش يديس يا كلي السمسه غافوسي الزيت ما كثواي اثواي ما كثورها وغادسي غفقا كلي وسفكا يون ال niveau. حبيباتي هنايا نحكم شوية زيت المائدة ونبدا نسقم في الفوق باش يجي لي على وجه واحد وكي يطيب ما يخرجش جهة منفخه وجهه هابطة. donc بهذه الطريقة نضمن بلي البريوش تاعي يجيني على وجه واحد ويجي بالزيت يجي كيما يقولوه يلمع voilà ويطيب لي مليح. ثم هذاك الكمية وكسر الزيت سيسينا كيني سفلا غاري غاس كاوكاوي في لي غري خديت كان légèrement ومن بعد استراغ سفلا comme décor mais كونوي غير تسينوني هو ما هو يون الشكويا ما هو ميك با غير تس اين تفغم سفلا المهم يقد الديكور ما هو كان هذه شفاح البريوش نون. ثم كاع نقاذا غير كلي ثورا اثجا غاديا ثاقي ضلاس تسكاني وكني هونيت ما يايا يتغمو يارا وطرشون نون صافي شغيا يتي سقارا كذ لاباتني ري غاسكيكيا ارولو ياكي وكني هي بروتيجي طرشوني تصبو يارا فوالا يتصبو يارا على ذاكي ميغويا ميغويا سميس اوركثينينو اطفاغ افارزني تمللت حكمت صفار بيضة مع شوية قهوة خلطتهم مليح ناخذ زعما مثلا ال jaune d'œuf كذ الخل يتكس دعني وذمي شبحن شو ذاكين كيني فديا شوية سيا ري غاس القهوة. donc ذاكيا تديروا شوية قهوة مع صفار بيضة نخلطوهم مليح وندهنو سطح البريوش تاعنا ومن بعد ندردرو عليه واش ندردرو عليه كاوكاو. انا درت كاوكاو effilé وانتم ديروا واش حبيتو كل واحد يبدع. هنايا خليت لكم الفرصة ديروا واش حبيتو. ذاك نكفي غاسو كلي ايطالي غاسو كلي ال jaune d'œuf ني ثورا غاسرا كي كاع تويم كاوكاو effilé او نديني والله والله هاد ديفا ما شاء الله. اي فتي وحدت دايور يزما ثورا تويم بلي كيزما في اكنا يتفورو اكني كحما هيد كيزما mais ايفنت كان داخل يكلي فارجير كلي اش كيف. حبيباتي هذا البريوش يجي سهل ما يتبع ما يتعبكمش سبحان ما يتعبكمش. تقدموه ليه ليه وفي سنيوه وحده وتقطعوه واجد. donc ماشي كيما نكورو نديرو كريات هذا يجي خلاف على البريوش اللي عرفناه. donc ننصحكم تسيوه ان شاء الله يا ربي يعجبكم وترجعوا لي بالخبر. donc الكمية وكسر كاكي الكاوكاوي في ليا كيمي كفا هادشي ال four اما يكفى زرام la température ال four نونوك شايفاس. نكيني نقاهي تسباضي four سعادة يغيني غاس ماشي طاسيك سان four سعادة أسندوغ ذي فغي وهي تسباضي ال four normal وتويي ما بكتيفا ذاكي شاي غاسي ال four ميك فمي ويا يا فني كانت تحميرا شاي غاز سفلى ايبواد ما شاء الله. donc ننصحكم ال four تشعلوه لاقصى درجه، وبعد كي تشوفوا الطرف بداو يحمروا ما تخليوهش يحمر من الفوق sinon يتشوط من التحت، خاطرش ال four على اعلى درجه. donc كي تشوفوا الطرف حماروا طفيو من الفوق من التحت وشعلوا من الفوق، وهي لك النتيجة. ننصحكم تجربوه والله العظيم خرج قمة في الروعة. شوفوا النتيجة هنايا كان سخون والله العظيم راهي four. donc شوفوا النتيجة راهي يطرعد وحده، يطرعد كما يقولوا، وجا بنين وجا هايل. امشي دنيا كيني ترجي غير غادي يسمي ضوا خما la vidéo وتيد سرسخ parce que ساعة غير الوقت mais يكون ويفك تاس الوقت وكنا ذي يسمي خاطر ما تكزم بشوني تفتت سهلة كاكي جيت تخرصهم هكا 10 minutes هذه تفك مانيس ومن بعد يزم تسير الغرض نون. ويثم كي تفعل البريوش هاش كي تشورك ذي تورار داخل ويثم كي تفورو ذاك تزرم بليك وسكاد فغالا تزرم بليك يزم خديد اكن يحمى toujours تفغي قيدو تتفاصو وكنا ونتسنى تاع les résultats. donc اثن les résultats ديفون ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله هذه تسيب و ويكون ويكون يعجب مكي يعجب كايني ومكي يعجب نكيني. حبيباتي هاي لك النتيجة اللي وصلنا لها، بريوش سائل اقتصادي بدون زبدة ورائع. ننصحكم تجربوه ونقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. البريوش بوساكي ذا خففا ذا خففا ام القطن ان شاء الله هو ذا كاين اللي خفيفة في اللون من البريوش هكا. شاذا ونيني غسيتي تزرع بلي كنت ندم مايمارا هذا ونديني البريوش économique ويسهل الخدمة وتادز دارا اكلث ارويث مع البلا. ان شاء الله يا ربي اكون يعجبك يعجبني كينيا ام يعجبوك كاينينو. اش هذا ونديني اقول هذا ونديني غنجيكم دي لامان دي ثلويث على فيديو ديهتو ان شاء الله ميبغوا حنين. باي باي.